Bonjour, aujourd'hui encore, le match fut sympathique. Tous les joueurs étaient bien présents sur le terrain, physiquement et mentalement. Le premier but fut marqué par le numéro 11, puis le second par le numéro 7. Le prochain match aura lieu dimanche 7 mars, à 15h à Migennes. Il opposera Migennes Espoir à Varennes Virginie 3. يوراني محير يا ناس ما تقبر عقلي تودير بالحور زين الموجير يوراني محير يا ناس ما تقبر عقلي تودير بالحور زين الموجير يا ونبحر غامق من جاد احناها برق يبقى مسواق ويحوز على الناس يوراني محير يا ناس ما تنسى مره عقلك بالدار برد خوصين الموجات يا نجي صعبه ما بقت فيه محبه عزقولك صباه وجلبوهم الغنايه يوراني محير يا ناس ما تنسى مره راني مزير من نادي راني خايف لو كان نعرف ما نمشوش للماشينات شيوخ جاعوا باعوا كلامهم ونفضحوا في الحديث ضبحوا دايرينهم في الهوات يا وراني محير يا ناس ما تقبر عقلي تودير بالبحور زين الموجير يا وراني محير